راديو 6 FM. N'importe quoi. Écouter Amir, c'est bien. Le voir, c'est mieux. رجعنا لكم في برنامج n'importe quoi، n'importe quoi على راديو 6، متواصل حتى يكشي للسبعة نتاع العشية، قبل شغل فترة بنص ساعة، ومن بعد يجيكم مصاحبة رمضانية على راديو 6. donc كملوا معنا ونخليكم مع المصاحبة الرمضانية اللي تصاحبكم حتى يكشي لل7:30 نتاع العشية، حتى يكشي للأذان نتاع المغرب. donc اسلام، يظهر لي عندنا برشا تليفونات اليوم كالعادة. كالعادة، oui. كالعادة. donc باش نحاولوا ناخذ التليفون الأولاني ولا نذكروا العباد؟ تحب تخدم انت ولا؟ bien sûr، انا رجوع بقوه. يلا لا يلا، انا بيدي حسيت en forme اليوم. الحمد لله. انا مريضه شويه، انا بيدي مريضه شويه. الحمد لله. به، يلا. donc اللي يحب يشارك معنا يدخل على ال page فيسبوك راديو 6 تونس 97.2 FM، ولا يطلبونا على 71 885 800. 800، هذا تليفون تنجموا تطلبون عليه اذا كان تحبوا تتشمتوا في شكون. طروق، مرحبا بيك. توا دخل علينا طارق هكاكا من غير ما يشعر، دخل تك طروق. من غير ما يشعر، مش مرحبا بيك خويا، مروحة خويا، شاي طيبة عايشك. donc هذايا جونا في راديو 6، la spontanéité totale. يعيشكم يزيونا من الماسكوات، يعيشكم يزيو من الماسكوات، هذاك علاش n'importe quoi يطيح الماسكوات الكل، هكا ولا؟ donc فما انسان يحب يطيح الماسك نتاع صاحبته، باش نحاولوا نتعرفوا عليه شوية اخر. donc باش نقولوا الو directement، حاضر معنا محمد. الو. الو، محمد رمضاني من بن عروس. من بن عروس، مرحبا بك يا محمد. بك اكثر، عايش. سيدي، توال عليك النهار انت؟ كيفاش؟ توال عليك النهار apparemment. والله بالنوم نحاربوا فيه. سيدي، رمضانك مبروك وان شاء الله يتعدى vite fait. en tout cas مع n'importe quoi كل شيء يتعدى vite fait، حتى النهار نتاع رمضان. donc محمد، شكون باش تحصل اليوم في n'importe quoi؟ والله pour le moment. pour le moment يظهر لي عندك برشا. هي pour le moment وحده توا هي ma copine. عرفتها توا عندي توا عام. ونحب نعملها فازة نوترها بها، خاطر هي راسها كاسح هابة شوية. هي تقرا بورقيبة school وعندها صحابة، معناها ديما يخرجوا هكا مع بعضهم، ديما جو. عندي des étrangers، عباد اخرين من السنغال apparemment. حبيت نعملها فازة زمزمة، معناها عندها شكون هكا يعرفها. باهي، مع احترامنا لل اي بالطبيعة، اي انا نحترمهم برشا. اي، باش ما نقولوش نحن نعملوا في العنصرية، اللون ولا البشرة والبشرة ولا كيفاش تسمى سلام؟ صحيح. عنصرية البشرة. اي. حبيت هكا نوترها بها الفازة، معناها اللي هي عندها شكون وجات تونس يلوج عليها ويسأل عليها. معناتها أنا كيفاش نجم نعاونك محمد؟ معناتها أنت تو السيد هذا الأسمر، معناتها أسأل الأفريقي. أسمر البشرة. Black man، black man بال anglais ما فيهاش برشا، فيهاش عنصرية. Black man. بالضبط. باهي. Donc جيت معناها تونس وتلوج عليها. باهي، شو اسمها صديقتك هذه؟ اسلام، اسلام هاي بحذايا يا خويا. يا اسلام، مش حسن تخرج مع محمد؟ لا لا. مغرومه بال black man. Donc عندي numéro ها ال copine نتاعك، donc باش نكلموها اسلام tout de suite. اقعد معايا محمد، كي تقول الو احكي معاها direct انت الاولاني. باهي، واضح. OK. الو. Oui اسلام. الو. Oui اسلام. الو. تسمع فيا ولا؟ محمد معك. لا لا لا، ما قلتش. اسمعني كلام. تو انا ديما نتعاركوا ونقعدوا 3 شهور ونرجعوا ولا على حكاية فارغة. ها؟ باهي. المرة هذه ظهر لي باش نمشي على روحي جملة واحدة. علاش؟ السيد اللي بعث لي invitation قلت لك عليه البارح، السيد هذا سيدي طلع يعرفك وحكى لي اللي يعرفك، فهمتني؟ شكون هذا؟ حد نسميه معنا شكون، انا اسمه ما نعرفوش. جاي يحكي معايا حسيلو في الفيسبوك وقال لي راني انا كنت نعرفها قبل ويحبك السيد جملة واحده. طلع و déjà انا في mon plaisir بحذايا، فهمتني؟ مش مصدق الحكايه، راني مصدوم راه. معناها انا بعث لكش، انا تو بحذايا، تحب يحكي معاك؟ تحب نعديهولك؟ ايه. معك. الو. الو. الو اسلام. C'est qui toi؟ Bonjour, comment vas-tu؟ C'est qui؟ Comment vas-tu؟ Tu me manques, tu me manques. شنو تسمع فيه سلامه؟ تسمع فيه؟ شكون هذا اللي تعديته لي؟ شنو شكون؟ Je suis en Tunisie. Je viens pour toi finalement. Islam, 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 tu m'écoutes؟ شكون؟ C'est qui toi؟ Eh, Smailo, Smailo. شكون؟ Smailo Bangora. Tu m'as oublié. محمد شكون هما بتحكي لي بيهم جا ربي؟ ما نعرفش عليك انا مش فاهم شيء. هذا اسمعني، انا باش نجيبو ظهري بنزرت هذايا باش تفهمني اللي شنو حكايته. Oui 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 oui. بتصورهولي خلينا نشوفو. Elle est bizarre. صورهولي. Elle est bizarre, elle est bizarre. هاو يعرف بزاف من جرتك، هاو يعرف كل شيء السيد. Ouais, je connais Bizerte, j'aime Bizerte. J'ai embrassé Islam à Bizerte. شكون هذا؟ J'ai embrassé Islam à Bizerte. بالله. Ouais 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 ouais. شنو هذا يا محمد؟ معناها انا في اخر حلقه معناها انا كيفاش نبعد عليك. ما جيش حتى حد. Oui, à la dernière épisode tu vas la quitter. À la dernière épisode. La 15e épisode. والله مصدوم. كيفاش نكتبوا هذا نجيبوا لك تفسر شنو حكايته وشنو الحكاية؟ اسلام اسلام صورهولي يقول لي شكون هذا؟ اسلام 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 tu m'écoutes؟ اسلام احكي معاه احكي معاه. Je te connais même pas. هو يعرفك. Non non, tu me manques, tu me connais très bien, très bien. Tu t'appelles comment؟ اسماعيلو. اسماعيل، وانا عمري ما سمعت نعرف واحد اسمه اسماعيل. Non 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 non. اسلام arrête arrête tes conneries. Quelle connerie, s'il te plaît? S'il vous plaît, s'il vous plaît, Islam, je te respecte. Je te respecte, respecte-moi, s'il vous plaît. Tu me manques et je t'aime. Bah, je te connais pas. Et on a vécu des moments intimes. On a vécu des moments intimes quand même, hein. Quoi? اسمعني انا جايك، انا باش نجيبه لك هذا بنزرت خويا. Allez allez à Bizerte. انا ما نشوف حتى حد، انتم ما عنديش فيك، انا باش نجيبه لك. Tout de suite à Bizerte. Tout de suite à Bizerte. انا باش نجيبه لك. محمد c'est le fils de mon quartier. هذه انا هذه ما نتشرفش بيه انا، هذا اللي يحكي معاك هذا. C'est le fils de mon quartier. هذايا ما نحكيش معاه انا، هذا جملة واحدة. اسماعيل وشنو je connais pas. Donnez-moi le téléphone, donnez-moi le téléphone. Mohamed, Mohamed, donnez-moi le téléphone. Ok, tiens. Islam. Islam. C'est qui, s'il te plaît, je te connais pas. Attends, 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 attends. Je vais te raconter toute l'histoire, ok? Quelle histoire? Histoire entre nous. Quelle histoire entre nous? Je te connais pas, même pas. Je t'ai pas même vu où tu te connais l'histoire. Histoire entre nous, t'as oublié, Islam. Histoire, qu'est-ce que j'ai oublié? Tu te fous de ma gueule? Non, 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 c'est pas ça, c'est pas ça. Je t'aime. Islam, tu m'écoutes? Foutre, putain. Quoi? Islam, tu dis des gros mots, putain. Dis-moi, qui t'a envoyé? Mohamed. Mohamed? Ouais. Oui, oui. نحكي جملة راني انا الا انت تحكي. محمد. لا لا، هو بعث لي déjà حكيت لك انا الحكاية وقلت لك السيد هذايا. ايش نقول لك من الاخر؟ هذه ظاهره ما عاملينها لي حكاية وما نعرفش شنو هي. Écoute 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 حكاية non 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 y a pas de حكاية اسلام، y a pas de حكاية. انا باش نعمل في الحكايات، انا déjà باش نمشي على روحي، باش نمشي على روحي جملة واحدة. انا حبيت نعرف oui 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 شنو هذا وشكون السيد. امشي على روحك، امشي على روحك. والله ما نعرف، والله ما نعرفوش. Oui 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 ما نعرفوش. Va sur toi-même، امشي على روحك. هذه هو. Oui, je parle en arabe. Tu m'as appris l'arabe, tu m'as appris l'arabe, Islam. يعرفني والله ما نعرف هذا شكون والله. Islam, tu m'as appris l'arabe, non? شكون؟ Moi, je t'ai appris l'arabe. Ouais. Je n'ai rien à foutre pour t'apprendre l'arabe. T'as rien à foutre. Quand tu étais avec moi, t'as rien à foutre. Que de m'aimer, quoi. Quand est-ce que j'étais avec toi? Qu'est-ce que tu parles, toi? Qu'est-ce que tu racontes? En 2012, quand tu étais en première année. En 2012? Ouais. تو باش نمشي على روحي انا، صحيح باش نجيبوا لك بنزرت راه. Voilà, à Bourguiba School, allez à Bizerte. انا مانيش باش نمشي. Bourguiba School يعرف كل شيء. انا ما نعرفوش. À Bourguiba School, à Bourguiba School avec Mohamed le Sénégalien. عجبكش زاد تو؟ Tu connais Mohamed le Sénégalien? Mohamed, celui qui a fait ses études là-bas. Ouais, c'est mon ami. Et c'est ton ami, moi. C'est le fils de mon quartier au Sénégal, à Dakar. C'est le fils de mon quartier à Dakar. Dakar? Ouais. Dis-moi, j'étais à Dakar, moi aussi. Voilà, je t'ai rencontré à Dakar et je t'ai embrassé à Dakar. وليت أنا في دكار، وليت أنا في دكار carrément. في دكار، يا سلام، يا سلام. Normal أنت في راسك تو ولا شنو؟ Non, non, Mohamed, il était à Dakar. Mohamed Je connais pas. Je connais pas. Qui a fait ses études à Bourguiba School. Et moi, je t'ai vu sur Facebook. Je t'ai envoyé une invitation. Puis j'étais sur Tunis, à Bourguiba School. Et on s'est embrassé. Hein. Qui m'a embrassé? Moi. Smaïlou, Bankara. Tu te fous de ma gueule? Non, c'est pas ça. Tu es fou. Fous-moi la paix. Fous-moi la paix. Non, c'est pas ça. C'était pas ça. C'est pas ça. Dis-moi, fous-moi la paix. Putain, quoi? C'est pas ça. Islam, c'est du n'importe quoi. Islam. أنا باش نجيبو لك قدامك السيد هذا. Ouais, c'est du n'importe quoi. اسمعني. C'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. اسمعني. Ouais, je t'écoute. اسمعني. Je t'écoute. Mohamed. Du Sénégalien? Non, mon copain. Ah, ton copain, Mohamed, celui-là, le mec. Il n'est pas beau gosse, il n'est pas beau gosse, il n'est pas beau gosse. Mohamed, il n'est pas beau gosse. Écoute, je vais te dire quelque chose. Dis-moi, n'importe quoi, sur Radio 6, avec Amir Dridi. Était la victime de ce programme. N'importe quoi, sur Radio 6. Mohamed. Passe-moi mon copain. N'importe quoi sur Radio 6 avec Amir Dridi. N'importe quoi. Islam, tu m'écoutes? C'est nul, Mohamed. Allô? Allez. Oui, Mohamed. لحظة خلينا نكلموا لك اسلام juste نقولوا لها. Oui, Islam. Allô? Allô, عسلامة اسلام. الو امير دريدي معاك من راديو 6 مناشط برنامج n'importe quoi. حصلت معانا محمد حب يفادلك معاك. ما حصلتكش. محمد احكي معاه. Oui اسلام. اسلام مانيش اسلام. Oui عسلامة. اسلام معايا ولا؟ قول. اسلام معايا ولا؟ لا غلط. اش تحصلك انت يا محمد تو؟ وليت انا تو باش نحصل ولا شنو تو؟ الو. Oui. اسلام كانك اسلام خلينا نقولوا لك انت شاركت معنا في n'importe quoi على راديو 6، sinon كان ماكش اسلام قولوا عدينا اسلام. مانيش اسلام ومانيش حذاء اسلام وما نعرفش même pas. Ah bon؟ هذه ما تكون كان الاء اخت الاء. الاء اي واضح فهمت الحكاية. الاء en tout cas قول اسلام. انا توا لازم نعلق. Merci bye bye. محمد. Oui. اسلام يظهر لي في الاخر دورت عليك انت. هادي اسلام ظهر لي مشات على روحها جنب. مشات على روحها يظهر لي خسرتها الطفل. نعم خويا انت اش لزك؟ هيك هو كيما وترتني تدخل في les Africains في ال relation تاعكم. هيك هو اش غادي نعملوا خليه يدخل les Africains يدخل الدنيا. Merci monsieur شهية طيبة. عايش شهية طيبة عايشك. رمضانك مبروك عايشك merci beaucoup عايشك bye bye. والله ما فهمتش انا التليفون هذا فيه برشا racisme ساعة. انا عجبني السيناريو وعجبتني انت في الاداء surtout. انا راني افريقي. شو اسمه هو؟ شو اسمه السيد؟ اسمه اسماعيلو بانغورا. صحيح اسماعيلو بانغورا. انا راني افريقي، انا جذوري افريقية، انا مانيش عربي بالحق. هذه باش نقولها scoop. انا نعتبر خاطر التوانسة نحن ما عندناش هوية واضحة، معناتها جايين من الاندلس من البربر من برشا. كما انا جاي من لبنان voilà. انت جاي من لبنان، عندنا من الاتراك في تونس، عندنا العرب، عندنا الافارقة. Donc انا اخترت كوني نكون افريقي. تسالني ما يسالني حد. نرجعوا امير للسيناريو. نرجعوا للسيناريو donc نتاع سي محمد اللي هو اي خاطر حبيت نفسر لي باش ما يمشيش لي في بال العباد اللي هو فما racisme في الحكاية. نحن نفدلكم مع اصدقائنا اللي يعيشوا بحذانا الافارقة. اي en plus هي خاطر تعرف شكون من الافارقة. هي على خاطر قرات في بورقيبة School مع وقع الاختيار على معناها هو عرف شو يعمل. Donc قال لي راهو 3 سنين تالي ولا 4 سنين تالي قرات في بورقيبة School، كانوا عندها برشا اصحابها افارقه، وهو كان ديما يتعارك معاها على حكاية هذوما كيفاش عندك اصحاب افارقه منين تعرفهم شبيك مغرومه بالافارقه. هو اللي un peu raciste يظهر لي طفل. Donc مش مشكلة باش اما السؤال المطروح شكون يكلمنا من بعد اسلام ولا شكون؟ يظهر لي الاء ولا شنو؟ اختها معناها. اي يظهر لي اختها، والا هي حبت تحصلوا. حبت تحصلوا. شاركت معنا فيه، اما كمان دخلت بعضها شوية، خاطر من الاول تحكي معك راقده، كانت راقده وفجاة قامت. فجاة هو قال لها افريقي وهي تنطرت. كانها مش عامله شيء مسكينه. يزي يا امير من مشاكل. en tout cas اليوم صارت مشكلة كبيرة بيناتهم. ان شاء الله ان شاء الله لاباس. لا لاباس لاباس، تو يكلمنا من بعد محمد يقول لنا ça va، ان شاء الله الامور لاباس. en tout cas محمد كانت حصلت علينا قبل 7 نتاع العشية كلمنا نعديوك، sinon خويا خلينا message باش غدوه نقولوا لي انت امورك واضحة باش ما نطمنوا عليك. نطمنوا عليك خويا، قعدتوا عام مع بعضكم déjà، كل ما قصوا يقعدوا 3 شهور، قعدوا جمعتين مع بعضهم. اذا كان قصوا 3 مرات قداش ينجموا يقعدوا مع جمعتين؟ donc هي ديما في بنزرت الطفلة تحسيلو حسيلو. حكاية اسلام. donc نمشيو مع الموزيكا وراجعين في n'importe quoi. مازالوا عندنا زوز تليفونات اسلام. شنو نقولوا للعباد؟ نمشيو مع الموزيكا نرجعوا. À tout de suite.